الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهذه الحلقة الثانية من سلسلة التنبيهات والتوجيهات في الطهارة. فنقول بالله التوفيق. أول تلك التنبيهات هو الإسراف في الماء على الأعضاء الوضوء. وقد قال النبي، وقد أخرج البخاري عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يغتسل بالصاع ويتوضأ بالمد. وقال البخاري رحمه الله تعالى: وكره أهل العلم الإسراف في الماء. ويدل على ذلك ما أخرجه ابن ماجه وابن حبان بسند صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيكون في أمتي قوم يعتدون في الطهور والدعاء. والاعتداء هو التجاوز الحد والزيادة، إما على أكثر من 3 أو الإسراف بالماء بما لا حاجة فيه. الأمر الثاني من تلك الأمور من التنبيهات أن بعض الناس إذا بدأ يتوضأ وغسل أعضاء الوضوء يقول دعاء، فإذا غسل وجهه قال: اللهم بيض وجهي يوم تبيض الوجوه. وإذا غسل يده اليمين قال: اللهم اجعل كتابي في يميني. وإذا غسل يده الشمال قال: اللهم لا تجعل كتابي في شمالي. هذا الحديث بطوله فإنه حديث لا يصح، ضعيف الإسناد جدا. الأمر الثالث من تلك التنبيهات: بعض الناس إذا توضأ غسل أو مسح عنقه، فهذا ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية في كتابه الفتاوى الكبرى أن لا يصح بذلك حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. فحري بالمؤمن أنه في باب الوضوء والطهارة أن يتحرى ما هو وارد عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا يتجاوز ذلك شيء، والحمد لله رب العالمين.